من الوفاء بالعهد هي الوفاء بالعهد مع النبي صلى الله عليه وسلم. وكيف يكون الوفاء من العهد؟ أولا كما قلنا أن تؤدي عهدك مع النبي صلى الله عليه وسلم. وما هو العهد الذي بيننا وبين نبينا؟ أن نبلغ رسالته. أسمى الوفاء بالعهد أن تبلغ رسالة النبي صلى الله عليه وسلم إلى الناس. فاسأل نفسك الأسبوع الماضي مثلا كم شخص ذكرته بسنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم؟ كم شخص رأيته مثلا يشرب بيده اليسرى قلت له والله من السنة أن تشرب باليمنى؟ كم شخص وجدته يصلي بطريقة معينة قلت له أن السنة في الصلاة أن تفعل كذا؟ الأسبوع الماضي كم إنسان ذكرته بسنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم؟ ولتعرف مدى تقصيرك تذكر كم شخص كلمته ونصحته في أمور أخرى، ما بين أمور في عمل في كذا في كذا في كذا، وهذا شيء طيب لا ينكره أحد، ولكن أين سنة النبي صلى الله عليه وسلم؟ إذا أولها أن تبلغ رسالته. يقول النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية. فبعض الناس للأسف لا يعلم شيء عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم ليبلغها، وهذه مصيبة أكبر أن يكون الإنسان عمره 20 و30 و40 و50 ولا يعلم شيء عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا أردت أن توفي عهدك مع النبي صلى الله عليه وسلم أولها حاول أن تتعلم أبسط الأمور عن النبي صلى الله عليه وسلم. ولو أن تفتح مثلا قناة السنة النبوية كل يوم 10 دقائق تسمع الحديث أو حديثين، تسمع كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل، كيف كان يشرب، كيف كان يعامل أبنائه وجيرانه وزوجاته، تتعلم أمور بسيطة، وإذا قابلت ابنك أو أخوك أو كذا أو كذا تذكره به. الأمر الثاني أن توفي الأمانة التي بينك وبين النبي صلى الله عليه وسلم، وهي أن تتبعه ولا تخالف أمره. هذه أمانة بينك وبين النبي صلى الله عليه وسلم، تتبعه فيما أمر وتنتهي فيما نهاك، تتبع كل ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. إذا كنا نريد أن ندخل الجنة فنتبع النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا واجب علينا جميعا أن نوفي العهد مع النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الثالث هو حفظ الجميل، أن تتذكر ماذا قدم لك النبي صلى الله عليه وسلم. تذكر ماذا فعل ليوصل لك هذه الرسالة، ماذا جاهد في سبيل الله ليصل هذا الدين، كيف أنه حافظ على هذا الدين ليوصله لك. إذا حينما أتذكر ماذا قدم إليه النبي صلى الله عليه وسلم أحافظ على سنته. الأمر الرابع المحافظة على المودة، وكيف أحافظ عليها حينما تتذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم أننا جميعا يقول تكاثروا تناسلوا فإني مباهي بكم يوم القيامة. سنأتي جميعا أمة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة وسيتباهى بنا بين الأمم. فسأل نفسك صراحة إذا جاء النبي صلى الله عليه وسلم واختارك أنت من بين أمتك وقال تعالى يا فلان، وفتح صحيفتك أمام الناس كلها ليتفاخر بك ويقول لهم أحمد هذا من أمتي، ويقول لموسى وعيسى وأنبياء الله عز وجل انظروا إلى هذا العبد إنه من أمتي. ماذا سيجد في هذه الصحيفة؟ هل سيجد ما يرفع رأسه بين أصحابه؟ ماذا سيجد؟ سيجد أنه كان يجلس على المقهى ويشرب سجائر ويسب الدين ويشتم وكذا وكذا وكذا، أم سيجد أنه كان إنسانا مصليا، إنسان على خلق، على دين، على كذا؟ فهل سيتباهى بك النبي صلى الله عليه وسلم؟ سأل نفسك لو النبي صلى الله عليه وسلم كان معك الأسبوع الماضي مثلا على سبيل المثال، عاش معك الأسبوع الماضي كله من أول لآخره منذ أن تستيقظ إلى أن تنام، هل كان سيكون سعيدا بما تفعله؟ هل كان سيكون فخورا ويقول أنا أفتخر أن تكن أمتي؟ بل للأسف كان سيحزن أن في أمتي إنسان مثلي ومثلك ومثلك ومثلك. فإذا هذا وفاؤك مع النبي صلى الله عليه وسلم.